بابا، شحال قعدوا باش ندخل نقراو؟ القراية مفكتها، تخمم في القراية مفكتها. والله بابا قلت redoublيت 10 مرات برك، بصح هاد العام قلت نقرا مليح. داخله فيها انها واخواتها دعت تحب القرايه. يجي خلي انا عندي، نعم، لا، خلي العنب، خليه خليه. بابا، واش هذاك ال jus الخضر اللي كنت تشربو في ال jardin هذاك النهار؟ هذيك ال jus تاع فرنسا ولدي، ال jus تاع فرنسا هذاك، جابوا لي صحيبي شوية jus شربوا، مليح الكبده، مليح مصران حبز. والله انا تاني بابا، واحد ولدي نشرب هذاك موريطوس، هذاك موريطوس، موفيطوس، موفيطوس، هذاك موفليطوكس، ولا غير شربتو الجنون شي. موريطوس قالوا لي صحابي في الحومه كاع، قالوا لي ولدك شفنا يتكيف، يكمي، يشرب، يسرق، يهضر كلام ماشي طيح. امر شيء بالحزانه. اليوم نقلع عليك الجدل الراخي طير حبس. خاطيني بابا، خاطيني. نعم، شدرت على بك.